السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. للخرسانة أنواع كتير. في الفيديو ده هنتكلم عن 9 أنواع من أنواع الخرسانة وإيه هي استخداماتها. أول نوع معانا وهو الخرسانة المسلحة. النوع ده بنسميه خرسانة مسلحة عشان المحتوى الأساسي بتاعه هو حديد التسليح، وهي بتتكون من أسمنت وزلط ورمل وحديد تسليح زائد مية طبعا. وإيه استخداماتها؟ بنستخدمها في الأساسات، في الأعمدة، في الكمرات، في الأسقف، وطبعا ليها استخدامات كتير. تاني نوع وهي الخرسانة العادية، وهي مش بتحتوي على حديد تسليح، يعني اسمها خرسانة عادية عشان ما فيهاش حديد تسليح، وبتتكون من رمل، زلط، أسمنت، مية. بتستخدم تحت الأساسات المسلحة، تحت الأساسات المنفصلة، تحت الأساسات الشريطية، يعني بشكل عام بتستخدم تحت الأساسات المسلحة. النوع الثالث معانا وهي الخرسانة الخاصة أو الخرسانة الجاهزة. الخرسانة الخاصة أو الخرسانة الخاصة بنسميها خرسانة خاصة ليه؟ عشان الخرسانة دي بنوفر فيها بعض المواصفات اللي بنحتاجها طبقا للمشروع بتاعنا. زي إيه؟ زي المتانة، ممكن بنحتاج متانة عالية في الخرسانة دي، زي إن هي تكون قوية بزيادة، يعني قوية جدا. وساعات بنضيف فيها بعض الإضافات زي المواد اللي هي المقاومة للنفاذية، المواد المقاومة للمسامير، عشان كده بنسميها خاصة لأن احنا بنجيبها بمواصفات خاصة. النوع الرابع معانا وهي خرسانة الدكات. خرسانة الدكات النوع ده بنستخدمه تحت البلاط بتاع الدور الأرضي. النوع ده بنستخدمه تحت بلاط الدور الأرضي وفوق الرد، يعني فوق الرد مباشرة وتحت البلاط مباشرة. وبيكون سمكها من حوالي 15 ل 20 سم. سمكها بيكون من 15 ل 20 سم. والخرسانة دي بنعزلها، يعني الخرسانة دي بيتم عزلها بعزل الرطوبة. النوع الخامس معانا وهي الخرسانة الفينو. النوع ده من أهم محتواه إنه بيكون من مكوناته زلط اسمه زلط الفينو، عشان كده بنسميها خرسانة فينو، يعني زلط صغير. زلط صغير اسمه زلط الفينو بيكون من مكونات هذه الخرسانة، فلذلك بتسمى خرسانة الفينو. والخرسانة دي بنستخدمها ان احنا بنحبس على طبقات العزل الرطوبة، يعني بعد ما بنحط طبقة عزل الرطوبة بعد الدكة بنحبس بالخرسانة الفينو عشان تحمي العزل من اي شيء يضره. ولذلك ايضا بنسميها بره بخرسانة الحبس، وسمكها بيكون حوالي 10 سم، يعني بيكون سمكها في حدود 10 سم. النوع السادس وهو خرسانة الميول. والخرسانة دي بنستخدمها في الحمامات والأسطح. بنستخدمها في الحمامات والأسطح، ودي خرسانة بنظبطها بنسبة ميول معينة في اتجاه. لو هي هنستخدمها في الأسطح بنستخدمها في اتجاه المزراب بتاع أو جرجور المطر. وسمكها بيكون حوالي متوسط، سمك حوالي 7 سم. ولو هنستخدمها في الحمامات بنعملها برضو بميول معين في اتجاه البيبة بتاعت الحمام. والخرسانة دي بيكون منها أنواع، يعني بيكون منها أنواع. من أشهر هذه الأنواع حاجة اسمها الخرسانة الرغوية. حاجة اسمها الخرسانة الرغوية، ودي بتكون خفيفة. الخرسانة الرغوية دي بتكون خفيفة وليها قدرة عالية على العزل الحراري، وكثافتها قليلة، عشان كده بيسموها خرسانة رغوية. النوع اللي بعد كده معانا وهي حاجة اسمها الخرسانة الضعيفة. حاجة اسمها خرسانة ضعيفة، ودي بتتكون من أسمنت ورمل بس. ودي بتتكون من أسمنت ورمل فقط لا غير، عشان كده بنسميها خرسانة ضعيفة. وأحيانا بيسموها لياسة أسمنتية. ودي سمكها بيكون حوالي 2 سم. سمكها بيكون حوالي 2 سم. وبنستخدمها في حماية طبقات العزل الرطوبة في الحمامات أحيانا. يعني أحيانا كتير بنستخدمها إن احنا بنحمي طبقة العزل بتاعت الحمامات، عزل الرطوبة بتاعت الحمامات بيها، وسمكها بيكون 2 سم. النوع السابع الثامن معانا وهي حاجة اسمها الخرسانة البيضاء. حاجة اسمها الخرسانة البيضاء، ودي خرسانة عبارة عن أسمنت أبيض زائد رمل
زائد كسر الحجر، بيسموها خرسانة بيضاء على أساس إن المكون الأساسي بتاعها هو الأسمنت الأبيض. النوع التاسع والأخير معانا هي الخرسانة الحمراء. هي الخرسانة الحمراء، ودي بنستخدم فيها حاجة اسمها الحمرة. بنستخدم فيها حاجة اسمها الحمرة بدل الأسمنت، يعني المكون الأساسي بتاعها حاجة اسمها الحمرة. والحمرة دي بنستخدمها في هذا النوع من الخرسانة لأنها غنية بأكسيد الحديد. غنية بأكسيد الحديد. طيب، من أشهر استخداماتها يعني بنستخدمها في إيه؟ أحيانا بنستخدمها في صناعة الانترلوك، يعني من ضمن مكونات صناعة الانترلوك الحمرة أو أكسيد الحديد، لأن الحمرة دي غنية بأكسيد الحديد، فلذلك الخرسانة الحمراء دي من ضمن مكونات صناعة الانترلوك. دول 9 أنواع استعرضناهم مع بعض بطريقة بسيطة كده ونبذة سريعة عنهم من أنواع الخرسانة. وفي طبعا أنواع كتير إن شاء الله نستعرضها في الفيديوهات القادمة. أشكركم ويا رب أكون فدتكم ولو بمعلومة بسيطة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.